الو، ازيك انت؟ الحمد لله. عامل ايه اخبارك؟ بتعمل ايه؟ طب عملت ايه من شويه؟ بتعمل ايه دلوقتي؟ طب هتعمل ايه بعد ما تقفل؟ وانت اخبارك ايه؟ اكلت ايه النهارده؟ شربت ايه؟ دخلت الحمام كام مره؟ حطيت بنزين بكام؟ وقفت مع مين؟ هزرت معاه ليه؟ كويس ان انت قفشت عليه. مش عايزه اعرف انت قفشت عليه ليه. تروح الجيم امتى؟ تلعب بنج ولا رجل؟ هتقف مع حد بعد الجيم ولا هتروح على طول؟ هتجيب ايه من الكشك؟ شربت كام سيجاره النهارده؟ لعبت بلاي ستيشن مع مين؟ اخترت فرقه ايه؟ هو انت مش طول عمرك بتلعب بالريال يا بني ادم؟ انا النهارده لعبت ببرشلونه. انا من اول المكالمه وانا حاسه ان انت متغير. انت ما بتطقش ميسي، ما بتطقوش. لا كده في حاجه غلط. لا انت اتغيرت يا احمد، انت اتغيرت. انت اتغيرت. انا من اول المكالمه وانا حاسه ان انت متغير وفيك حاجه مش طبيعيه. ده انا مش عارفه اسالك سؤال واحد بجد. انا ولا بلاي ستيشن؟ بلاي ستيشن؟ هي دي اخرتها؟ منك لله يا شيخ. منك لله. منك لله، منك لله على النكد اللي انت معيشني فيه ليل نهار. مع السلامه. ايوه يا احمد، انا نسيت اسال سؤال مهم. اتغديت ايه النهارده؟ وانت من امتى بتحب الوراك؟ بسمتي ولا عادي؟ وكاتشب كمان؟ وعلى كده بقى لابس انهي بنطلون؟ بيج ولا الكحل؟ طب صورني نفسك. هو انت محلو كده ليه؟ لا انت محلو ليه؟ وهو اللي يروح يلعب بلاي ستيشن يتشيك ويا ترى حاطط البرفيوم اللي انا جبتها لك كمان؟ ايه اللي شغال جنبكوا ده؟ تياستو. في حد من صحابك اللي معاك بيشرب حاجه 7؟ كاكاو. عموما يا احمد عشان ما تقلش عليك اكتر من كده، اخر سؤال هساله لك النهارده، دخلت الحمام كام مره؟ بيبي ولا كاكاو؟ ماشي. ماشي يا احمد. الو احمد. لا انا مش متكلمه اسال دلوقتي يا احمد. انا مش هتكلم عشان اسال، انا بس عايز اسالك سؤال واحد بس. بتحبني قد ايه؟ قد ايه يا احمد؟ الكره الارضيه؟ طب وليه مش الكوكب؟ طب وحشتك قد ايه؟ قد الكوكب؟ طب وليه مش قد الكره الارضيه؟ طب هو انا معطلاك في ايه يا احمد؟ هي دي اسئله؟ شايف ان انت ما بقتش تهتم بيا زي اول مكالمه؟ طب قول لي كلمه حلوه. طب انا عايزه اشوفك. وهشوفك امتى؟ بكره الساعه كام؟ فين؟ لا ما بحبوش، ولا ده كمان بحب اقعد فيه. لا احنا رحنا الاسبوع اللي فات، رحنا الاسبوع اللي قبله. عايزه اعمل حاجه جديده يا احمد، زهقانه زهقانه. أنا مش عايزه اسافر. زهقت من ماك، زهقت من سينابن، زهقت من الشوكولاته، زهقت من حياتي. شاورما؟ يا حبيبي يلا خلاص روح العب بلاي ستيشن، مش عايزه اعطلك يا روح قلبي. هتوحشني قوي يا احمد. احمد اكسترا تومية ها. ماشي يا حبيبي. ماشي. باي باي. باي باي.